مش دايما اللي بيحبني هيتغير علشاني. ناس كتير بتدخل علاقة وهي عندها أمل كبير قوي وتقول لنفسها هو بيحبني أكيد هيتغير علشاني، أو أنا بحبها وهغيرها بعد الجواز. بس الحقيقة الحب مش دايما بيغير، ولو غير مش دايما بيغير للأحسن. ليه مش دايما اللي بيحبك هيتغير؟ لأن التغيير قرار شخصي نابع من جواك. لو هو مش شايف إن تصرفه غلط مش هيغيره حتى لو بيحب، لأن بعض السلوكيات مش تفاصيل بسيطة، دي جزء من شخصيته، زي التردد، اللامسؤولية، الصوت العالي، الكذب الأبيض. دي مش هوايات، دي عادات محتاجة وعي كبير قوي علشان تتغير. لأن في ناس بتحبك بس بتحب نفسها أكتر، فيختاروا يفضلوا زي ما هم حتى لو دي بيأذيك. افهم الفرق ما بين الحب والقدرة على التغيير. مش كل حب بيساوي استعداد لبذل مجهود، ومش كل وعد بيساوي فعل. ابني العلاقة على الواقع مش على الأمل. اسألي نفسك، لو ما اتغيرش أنا قادرة أكمل كده؟ لو الإجابة لأ، يبقى لازم تقفي وقفة، حط حدود واضحة. مثلا أنا مقدرة حبك وحابة أقولك إن طريقة الكلام دي وقت الزعل مؤذية ليا، مش هقدر أكمل لو ده استمر. والوضوح هنا مش قسوة، ده احترام للطرفين. بص على الأفعال مش على الكلام. واحد يقولك هتغير والله بس كل مرة تلاقي نفس الغلط، يبقى هو بيحب يريحك بالكلام وخلاص، مش بيحبك حب ناضج ومسؤول. خلاصة الكلام، الحب من غير وعي ومسؤولية مش كفاية. ولو الطرف التاني مش شايف إنه محتاج يتغير، يبقى الحب لوحده مش هيغيره. سؤال ليكي، إيه الخط الأحمر اللي لو ما تغيرش مش هتقدري تكملي العلاقة مهما كان؟ عايزة ردك في التعليق.